البنات. غنشارك معكم الرايب بلدي، ها هو صايبتو الراسي باقي في البيد ومازال كاع ما خويتوش في القرعة، ودابا بغيت نتسحر به انا. شوفوا كي تيهبط، الله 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 الله. انا درت طويجين لوليداتي تعشاو به قبيلة، دابا راه 3 هادي ولا 3:30 ما عرفتش، المهم ما شفتش الساعة ولا كان غتكون 3 وشي حاجة. انا صراحة راه كليت هنا 2 تميرات، غادي نزيد وحيده ولا علاش قديت مع هاد اللبينه، والله يخلف وجه البركة. كيعجبني النعس خفيفة، ما كنقدش انا على المرقه وداكشي. عرفتي البنات اللي بغيت نقول لكم، هو اللبن غزال والله الا واعر مع التميره. وغادي نخبعوا هاد العلفه هادي، جمعوها البنات، استغلوا في رمضان كناكلوا التمر بزاف، غادي تجمعوا فين ما جمعتو هكا مع الفطور، غادي تغسلوهم وتحطوهم في واحد الشباك ينشفوا مزيان وتجمعوهم. وغادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي هي خطيرة خطيرة، ما عمركم تعانيوا البنات من الشفار، طيح الشفار. البنات اللي كيطيحوا لهم الشفار ولا الحجبان ولا طيح الشعر، ولكن بالاخص مجربه 100% هي الشفار. كاينين بنات دابا مساكن صغار كتلقاي عندها 20 عام ولا 30 عام، كتلقاي عينيها ما بقاو فيهم لا شفار لا والو، هكاك الا دارت حتى الكحل صافي دغيا تتهبط هذيك الكحل، دغيا ما كتبقاش. الحمد لله. المهم حنا الحمد لله، يعني هاد الوصفة اللي غادي نوريكم غادي تشكروني عليها بزاف بزاف بزاف، ديال العظم ديال التمر. جمعوا العظم ديال التمر وغادي نوريكم ان شاء الله حتى يخرج رمضان، عاد غادي نوريكم على ما تجمعوا. انا عندي غير المهم نتوما على ما تجمعوا، باش ان شاء الله بحول الله نهار نوريكم غادي تطبقوها، ما تزيدوا ما تنقصوا، وغادي ترحموني على هذيك على داك الطياح ديال الشفار اللي البنات دابا كيديروا داك المكياج بزاف، ولا كيديروا داك الريسيل بزاف، لو تخي تخربيق داك المكياج. المهم انا راه ما كنديرش هذاك الشيء، ما عنديش معاه، زعما ما عنديش معاه اصلا، ما كنبغيش، ماشي زعما يعني هذاك الشيء كيهبط الشفار، خصوصا البنات اللي كيديروه الله يهديهم. ما كيفاش تيجي الليل ما كتغسلش وجهها ولا كدير شي حاجة اللي هي رخيصة ولا الله يكون في العوان. يعني خاصنا نعتنيو بالشفار ديالنا، وخصوصا واخا حتى الرجال، ولكن خصوصا النساء بزاف. النساء صراحة راه الشفار شي حاجة، والشعر اختي الا ما كانش راه غديري زيفك ما شافك حد، ولكن الشفار راه مهمين والحجبان. وغادي نوريكم هاد الوصفة وغادي ترحموني بزاف بزاف بزاف، كنتمنى اللي جرباتها ترحم لي على والديا. المهم هذا جمعوه وغسلوه ونشفوه، لان خصنا نغسلوه ونشفوه ونجمعوه في بلاستيكه ولا شي طاسه، ومن بعد غادي نشارك معكم ان شاء الله. وبصحتكم فطوركم وبصحتكم سحوركم. انا اختكم غادي تسحر بالريب والتميرات. بارك اختي، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال، والله يخلف وجه البركة. انا ما عنديش مع المرارق وما عنديش مع داكشي بزاف. من الفطور كنعاود ناكل شوية هكا داك شوية ديال كويس ديال اتاي مع شوية السفوف ولا صافي، ما كنعاودش ناكل حتى لدابا. كناكل شي حاجة خفيفة، ما ناكلش المرقه، ما ناكل شوية البطبوط مع اتاي، ايه ما كاينش البطبوط مع اتاي، ناكل شي حاجة خفيفة. اليوم درت الرايب من الحليب اللي بقالي ديال الجبن. المهم غادي تشوفوا الفيديو ديال الجبن وغادي تشوفوا هذا الفيديو تاني ان شاء الله بحول الله.